جبت لكم جواب سؤال واحد اخر حيرني، وكنظن انه حيركم حتى نتوما. ولكن اول حاجة انا غادي نقول لكم الراي ديالي فيه، وانتم غادي تقولوا لي في التعاليق واش كتشاركوني نفس الراي ولا كتختلفوا فيه. السؤال هو علاش كيسولونا الاغلبية على شكون انت ومنين انت، ولا شكون هاد خونا وشكون هاد ختنا. هاد التفسير الاجتماعي ديال هاد الفضول الانتماء كيقول انه المجتمع المغربي مبني على القبيلة ولا على العائلة، ياك قبيلة ولا العائلة. فاش كيسولك شي واحد واش انت ولا ولد من انت ومنين انت، هذا ما كيعنيش انه كيحقق معك، بالعكس هذا هو عنده فضول الانتماء، كيسولك باش يقلب على شي خيط كيجمع ما بينك وبينه، واش انت منه ولا ماشي منه، واش انت ديالو ولا براني عليه. هذا هو الراي ديالي انا، وانتوما شنو هو الراي ديالكم؟